هناك العديد من الازواج اللي ممكن ما يروحوش يبادروا باش يعالجوا، ولا حتى لو كان يعالجوا في سرية تامة بعيدا عن كل، parce que علاش ما ننساوش احنا التفكير المجتمعي الشعبوي كما نقولوا، وين التفسيرات مباشره، ممكن طبيب، الاطباء راهم هنا، نروحوا مباشرة للتفسيرات الشعبويه، ضربوها بعين، اي مسحوره، اي بالك عندها ربط، اي عندها كذا. قبل ما ندخلوا عند عينوه. كذا. هادو امور. شرب هذه التيزانه وشرب هذه وروح عند سي حميده من هذا الولاية غير يحط يده فوقك تولدي. يعني هذه واقع.